السلام عليكم. طبعا وصفتنا لهذا اليوم يختلف عن جميع الوصفات. قلب مال حولي بطريقتي الخاصة، أضيف له أنواع من الخضار والتوابل، طريقة كلش غريبة ومميزة، إن شاء الله تعجبكم. طبعا أول شي راح أسلق القلب بعد ما قطعته. أضيف له ورق الغار، استوى عندي قلب الحولي. هسه راح أصفيه من المي. استوى عندي القلب وصفيته من المي. هسه راح أبدي أخلي الشحم. عندي الصاج على النار، أخلي الشحم. وهسه راح أضيف القلب المسلوق. وبعدين أضيف الجزر. راح أضيف البصل، عندي شرائح بصل. أضيف الفطر. وعندي فلفل أخضر راح أضيفها. وأضيف فلفل أصفر وفلفل أحمر بارد. أضيف الطماطة. أضيف البهارات، عندي كركم 7 بهارات، وعندي فلفل أسود وبابريكا، وعندي ملح. وراح أضيف معجون طماطة. وهسه راح أضيف كرفس مثروم. كمية من عصير الليمون.
طبعا انتهيت من طبخ قلب الحولي بالخضار والفطور والتوابل. اشوف الطعم. طبعا طعم لا يوصف، طعم يفوق الخيال. جربوا هاي الطريقة وتشوفون النكهة والطعم شلونه درجة أولى، وبألف عافية.